ابدا. هذا بيرجعني لورا 10 15 سنة، احساس رهيب رهيب وحلو جدا جدا جدا. الله على الاجواء. الله. Wow، ما شاء الله تبارك الله. هلا والله سناب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. صار اكشن معنا، خليني اشرح لكم. رايحين بالطريق المطار بعد الستوريات اللي شفتوها من شوي، كنا رايحين على المطار. شيري تعبت، رحنا بدل ما نكون طريقنا المطار عملنا هيك U-turn، رحنا على المستشفى. الحمد لله الدكاترة طمنونا على شيرين، قالوا كله خير، بس صار معها شوية نزل ضغطها شوي. ليش نزل ضغطك؟ حكى الدكتور انه شكلك ما بدك تطلعي من انا عتبان السعودية، قال لها شكلك بدك تضلي. الدكتور حكى قال شكله نزل ضغطك، ارتفع ولا نزل؟ نزل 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 ضغطك لانه تاركه الرياض. ايه، قال لها شكلك مو حابة تطلعي من الرياض. فالمهم بس الحمد لله صار كل شيء بخير. وصلنا للمطار، للأسف وصلنا بعد ما سكر ال gate بتقريبا 10 دقائق، فراحت علينا الطيارة. راحت علينا الطيارة، ولكن في خير كسبناكم، كسبنا انه حنقعد معكم كمان. فشيرين هلا بدها تروح محل، صح؟ وين نروح؟ نروح، اكتبوا لنا، خلينا نقول لهم هن اكتبوا لنا قريب من بالسناب وين نروح. Okay؟ ماشي. Okay، اخذنا بنصيحتكم وجينا نتمشى بواجهة روشن، هيك اسمه المكان. Sorry. المكان كثير حلو، المكان كثير حلو ما شاء الله ما شاء الله. Oh wow، على فكرة الاجواء اجواء حلوة صح؟ الاجواء اجواء يعني اجواء. سمعت صوت المي؟ ها قوي. شامة ريحة الحطب صح؟ هيك منيح الكاميرا؟ هيك منيح؟ في ريحة حطب؟ اجواء، يا اجواء رهيبة. شكرا لكل حدا كتب لنا بال replies روحوا. يا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مسكر، مسكرين. ها والله مسكرين، مو مسبح هذا، اتوقع هي نافورة. صحيح انه هاي لعبة الكلب. اوه، من وين جاي الريحة؟ اتوقع من هنيك صح؟ Wow الله، كيف الاجواء شيري؟ لا لا عندهم cozy mozy كثير حلو. Wow ما شاء الله، شوف يا سلام يا سلام على الجلسة. Okay شيرين، انت تقولي اول ليش تحبي السعودية ولا انا اقول؟ انا رح اقول، بعرف شو حتقول. شو حتقولي؟ والله بعرف شو حقول؟ عن ناسهم صح؟ شو يعني؟ الناس يعني طيبة. اكيد عدد ناس. صح؟ صح. لك بعرفك من الصبح وانا عرفتك. شوفوا عندي والله العظيم بدي اقول شيء. قولي شيء. دائما كل مرة بجي على السعودية وخاصة يعني الرياض. هلا انا بس بسمع اني رايحة على كثير اماكن هو. يا جماعة الخير والله. بس مش عارفة، بس كل مرة تصدموني بطيبة القلب بتحس هيك روحهم هيك مرحة يحكوا معك. الله. والله يعني الله. بطلع حتى من المطار مثلا لما بروح على محل دائما تلاقي هيك بيحكوا هيك. إيه. cute يعني ف... yes والله كثير مبسوطين، شكرا شكرا على حسن الضيافة كالعادة. شوف هاي الي، حط تبعت اسامة شوف جنبك. المصاصات. هاي. طبعا هي بدي سنة لحتى اخلصها طبعا. okay بس حابين اقول لكم انا وشيرين نحن اخر ناس طلعت اليوم من واجهه. okay حنسكر الباب، نقفل، لا sorry، حنسكر الباب، نقفل المفتاح، وبكره الصبح تعالوا وافتحوا الواجهة كمان مرة. إيه. شوفوا ما ضل حد، نحن بس، نحن بس، في واحد اثنين، روح اعطيهم المفتاح. إيوه.